هسه انا عندي بس هال 1000 دينار وارد ازين هنا بحلاقه number 1، حلاقه number 1 برعاية احمد. شلونك احمد قلبي؟ اهلا وسهلا. عندي حبيبي. بس هال 1000 وارد ازين. اهلا وسهلا، هالمرة خليها علي. فدوى. تعال جوا نشوف العروض. هسه انا هنا داخل المحل، راح اخليكم ويا احمد يقول لكم العروض والاسعار الموجودة عند احمد. شنو العروض الموجودة عندك؟ اول شيء احنا حلاقتنا ب 1000 دينار. حلو. تكون اللحية 1000 دينار، والشعر حلاقته راح تكون 1000 دينار، والخيط ب 1000 دينار. الصبغ مال الشعر؟ والصبغ راح يكون 2000 دينار فقط. تمام، وعندكم مساج من تنظيف من وعندنا جهاز، عرضنا راح يكون جهاز hydrafacial بتنظيف باحترافيه، تنظيف بشره عميق، راح يكون سعره 5000 فقط. هسه وصل الدور مالتي مال الشعر، راح ازين شعري ب 1000 دينار واللحية همين ب 1000 دينار، يعني 2000 دينار ادفع بس. فهذا تشوفون شعري قبل وبعد. احلى حلاقه وببلاش حصلتها اليوم، راح ادليكم مكان ويا جولات عبد الله الشحماني. كملوا الفيديو للاخير. وهنا وصلت مرحلة الشسوار مال الشعر. هسه احمد قاعد يشسور الشعر مالتي، والحلاقه مالتي كانت كلش تجنن. هسه انا الحلاقة هيات اشوفها وراكم، حلاقه number 1، زينت يمهم. هذا هيات الزيان النهائي مالتهم، شوفوا لي هذا كله ببلاش انا زينته. هذا رقم التليفون مالتهم والمكان صاير بالورا، فصوروه. حلاقتهم كلش قوية، صار باو معظم. هسه انا وصلت وياكم ختامية نهاية الفيديو، راح ادليكم الحلاقة على 1000 دينار وين صار بالضبط. حلاقه number 1، راح اخليكم ويا احمد. احمد، وين صاير انت قلبي؟ تقاطع باب المعظم، مجاور مساكن الطلبه، مقابل سيارات ضلال جديده. اهلا وسهلا بكم. مشكور حبيبي. اهلا وسهلا.